ابويا فضحني قدام خطيبي وما بقتش عارفه اعمل ايه واودي وشي من الناس فيه. خطيبي كسفني جدا وقال لي شوف يا ابوكي طلب مني ايه. حطيت وشي في الارض وانا مكسوفه واقول له مش ممكن بابا يعمل كده. قال لي لا عمل ومستنيني انفذ اللي هو طلبه. تفتكروا بابا طلب ايه؟ بابا قال وعمل حاجه غريبه جدا وما كنتش عارفه ارد ولا اتصرف ووشي في الارض من خطيبي. تعالوا بينا نسمع القصة أو نسمع مشكلة النهاردة اللي صاحبتها منتظرة حل، لأن خطيبها طالب حل لا يسيبها لا يسيبها. قبل ما نقول أي حاجة تعالوا نصلي على النبي كلنا في الكومنتات عليه أفضل الصلاة والسلام. صاحبة مشكلتنا بتقول إن هي مخطوبة لواحد من بلد تانية، بيحبوا بعض جدا، وكانت بتتمنى في يوم من الأيام إن هو يتقدم لها لأنها كانت تعرفه أيام الدراسة. الولد فعلا وافق وعده ليها وفعلا راح يتقدم لها. طبعا كلنا ومن عاداتنا ان لما يجيلنا ناس من سفر، لان هي في بلد وهو في بلد، اننا نعمل اكل وشرب وحاجات كده، او هما جايين يشتروا الشبكة عادي كرم الضيافة كده، ان احنا مثلا هما جايين من سفر ساعة ولا ساعة ونص ولا ساعتين يجوا يتغدوا وبعد كده ننزل نعمل ايه اللي احنا عايزينه، هنشتري الشبكة هنعمل شبكة اي حاجة. كل الناس كده فلاحين صعايدة أي حد كرم الضيافة موجود. جم يشتروا الشبكة من عندنا، فأمي قالت لأبويا إن هم عايزين يعملوا غدا وإن الناس جاية من سفر ولازم يجوا يتغدوا. قال لها لا يطلعوا على الساغة على طول وإحنا هنقابلهم هناك. أمي قالت له يا راجل إزاي ما ينفعش الكلام ده، إحنا المفروض إننا هنقوم بواجبهم ونعمل له أكل هو والناس اللي جاية معاه. فضل يلح ويقول لها انت عايزه تخربي بيتي، انت عايزه تعملي لي ازاي واحد ده ما عندوش دم جاي يجيب شبكه ويجيب معاه 30 او 25 فرد؟ امال في الشبكه هيعمل ايه؟ ده جاي يشتريها. المهم ابويا رفض واصر على كلامه، لكن امي راحت اتصرفت من جدتي واخدت منها فلوس، وجدتي ساعدتها بصراحه ما بخلتش واديتها اللي هي عايزاه، وراحت عملت سفرة كبيرة وحاجة ساقعة وعملت أكل يعني كتير قوي وشرفتني قدام أهل خطيبي. الناس جم من السفر لقوا الأكل والسفرة إيه ده إيه ده. طبعا دي حاجة بتبقى في رقبة الواحدة، يعني أهلها ناس كرماء، أهلها ناس كويسين بيعرفوا الواجب بيقدروه. فخطيبي كان فرحان ومبسوط من الحركة اللي حصلت من أمي، لكن أبويا بقى يتشال ويتهبد ويترزع، يتشال ويتهبد ويترزع. رحنا اشترينا الشبكة، وبعد طبعا ما أكلوا خدوا واجبهم، وأبويا طبعا مسك أمي وبهدل الدنيا وعمل اللي هو عمله بقى ما أقولكوش عمل إيه. رحنا اشترينا الشبكة وجبناها، وبعد كده لقيت أبويا بياخد خطيبي في جنب ومعرفش بيقوله إيه، بس اتخضيت ليكون ابويا بيقول له على العزومه وان ليه انت جايب الناس دي كلها وليه جايب اللمه دي كلها وان احنا متكلفين على الفاضي، ولو كان ده حصل في الخطوبه زي ما ابويا قال احنا نطبخ في الخطوبه وما نتكلفش وايه الناس اللي ما عندهاش دم. فبصراحه خفت جامد جدا جدا. المهم طبعا قعدوا واقفين مع بعض بتاع مثلا نقول مثلا 3 4 دقايق 5 دقايق، وجالي خطيبي فبقول له في ايه؟ قال لي بعدين هقول لك. الناس ملمومه وما ينفعش اقول. انا بصيت لابويا وكنت عايزه اقول له انت عملت ايه عشان تبوظ لي الدنيا، لكن لقيت خطيبي وشه متغير جدا. الناس مشيت وخلاص وخطيبي مشي وروح. اتصلت عليه اول ما وصل البيت، ها عملتوا ايه؟ تمام الدنيا كويسه؟ طب انتوا بخير؟ طب قول لي بابا كان عايزك ليه؟ قال لي بنفس اللفظ ده او بنفس المقوله دي انا مش عارف انتوا عيله ايه كده. ابوكي جالي بعد ما اشتريت الشبكه وطلب مني سلفه 4000 جنيه، طلب يستلف منه 4000 جنيه وهيردهم له بعدين، وانا ما كانش معايا طبعا الا فلوس الشبكه وما قدرتش ان انا اقول لابوكي، يعني انا مش بصراحه مش معايا، انا كنت خجلان ومش قادر ارد عليه. قلت له انا بصراحه مش جايبه الا فلوس الشبكه. قال له خلاص ماشي، اما تبقى تروح دبر لي المبلغ وهاتولي. جريت على امي قلت لها اللي حصل،
قعدت تلطم وتصوت. قالت له ايه اللي انت عملته ده؟ قال لها ايوه، خدت حق التكاليف اللي انت جبتيها، هاخدها ماليش دعوه. قالت له فلوس ايه يا راجل اللي انت سالفها منه وليه؟ عشان ايه؟ تكاليف ايه اللي انت بتتكلم فيها؟ ده واجب الناس كلها بتعمله. قال لها لا، انا لازم اخد تكلفه الاكل اللي انت عملتيه ده. قالت له يعني انت فعلا هتاخد منه ال 4000 جنيه؟ قال لها اه. طب مين هيسدهم؟ قال لها مش هسدهم، دي فلوس الاكل اللي هو جاب فيها ال 30 25 نفر اللي جم ياكلوا وهو رايح يجيب شبكه. قلت له ليه يا بابا بتعمل كده؟ انت عايز تبوظ الجوازه ولا ايه؟ انا ما اقدرش اعمل كده. ليه يا بابا كده؟ ليه حرام عليك يا بابا كده؟ قعد يشتم ويسب ويلعن ويقول ويجيب من فوق ومن تحت ان ابدا هياخد التكاليف دي، يعني هياخدها. وخطيبي مستغرب جدا من رد فعل ابويا، وانا مش عارفه اعمل ايه. اقول لخطيبي ما تجيبش ولا ابويا هيكسفني تاني ويجرحني تاني ويذلني تاني ويساله مره واتنين وتلاته على الفلوس، وبرضه ده يبقى بالنسبه لي موقف مش حلو. مش عارفه اعمل ايه واتصرف ازاي. قولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. طبعا هي مشكله كبيره واحراج جامد جدا، والاب بصراحه موقفه مش كويس. يعني ان جالك ضيف اكرمه. يعني كرم الضيافه ده شيء في الدين وشيء كلنا عارفينه ان كرم الضيافه ده يعني حاجه كويسه جدا. يعني ديننا بيقول كده اكرم ضيفك. وايه لقمه وايه اكل وايه الكلام الفاضي اللي بيتكلم فيه ابوكي ده؟ لكن الحل مفيش غير حل واحد، ان انت تقولي لخطيبك يقول لابوكي مفيش. ولو ابوكي فضل يلح عليه برضه يقول له مفيش. هيسألك مفيش ليه وعشان ايه؟ قولوا له مفيش. هو يعني ممكن نقول مثلا ايه، حاسس ان الشبكه قليله شويه. والله انا ما عارفه لها حل بصراحه. حتى حته ان انا هقول لك ان الشبكه قليله شويه ومحتاج ياخد ال 4000 جنيه معناها ان ابوكي نصاب. قولي له كده، قولي له قول مفيش. انت داخل على جواز ومحتاج كل قرش، وبابا برضه ظروفه على قده ومش عارفه هو هيسدك امتى ومش هيسدك امتى. هاتيها له من الباب ده علشان حتى يعني تبقى يعني يعني نراعي حتى نفسنا شويه ونستحي حبتين كده. يعني فينا برضه شويه خوف عليه وفي نفس الوقت والله ما انا عارفه. المشكله بصراحه مش حلوه وموقف الاب بصراحه مش عاجبني. لكن معانا ناس لذيذة هنا كده. يا جماعة قولوا لها تعمل ايه وتتصرف ازاي. ولو الحل بتاعي سليم اكدوا عليه وعيدوا عليه او قولوا يمكن عندكم اضافة تانية. انا بصراحة مش لاقية حل. موقف الاب مش عاجبني، ومش لاقية حل غير انها تقول له الكلمتين اللي انا قلتهم، ان ما يديش لابوها فلوس وانه ما معهوش او ما قدرش يدبر المبلغ. هي دي كانت مشكلة النهاردة. اللي ليه حل او اللي عنده حل يقول ويكتبوا في الكومنتات، وهي هتتابع الكومنتات. وشكرا ليكم وشكرا لحبايبي متابعين قصص وحكايات هدى، وانتظروني تاني في قصة جديدة في قصص وحكايات هدى.